زيادة جديدة في أجور الجيش المغربي. الملك محمد السادس يصادق على مرسوم هام يخص القوات الخاصة ووحدات الرد السريع. صادق المجلس الوزاري برئاسة صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله يوم الاثنين الماضي بالقصر الملكي بالرباط على 4 مشاريع مراسيم تتعلق بالمجال العسكري، من أبرزها مشروع مرسوم يمنح زيادات جديدة في أجور بعض أفراد القوات المسلحة الملكية. وبموجب هذا المرسوم سيمنح تعويض شهري إضافي قدره 1500 درهم لأفراد القوات الخاصة و800 درهم لأفراد وحدات الرد السريع، وذلك ابتداء من فاتح ماي 2025. ويشترط للاستفادة من هذه التعويضات أن يكون العسكري يزاول فعليا مهاما عملياتية أو تدريبية داخل هذه الوحدات، وأن يكون حاصلا على دبلوم تأهيلي في أحد هذين المجالين يسلم من طرف المكتب الثالث لأركان الحرب العامة للقوات المسلحة الملكية. كما حدد المرسوم سنا أقصى للاستفادة من هذا التعويض 40 سنة بالنسبة للعسكريين المكلفين بالمهام العملياتية، 45 سنة بالنسبة للمدربين. هذه الخطوة تأتي في إطار العناية الملكية المتواصلة برجال ونساء القوات المسلحة الملكية، وحرص جلالته على تحسين أوضاعهم وتحفيزهم على المزيد من العطاء والتفاني في خدمة الوطن.